حلم تنظر وتكتف القلم، السحر يقضي على النظر ويصبح ظلم. كيف تقوم في عمل إنجاز؟ لازم تمشي في طريق الاستفزاز. إنسان يعزف كمان يشعر في الأمان، داخله نسمة قلب العذراء الشيطان. يحتوي بنية قوية مثل السيف وضربة عقل في الزمن، وأصبح مثل الضيف يشجع نفسه ويرجع يرفع اليد على الكلاب لأن نفسهم مدفونين بين الأقراب. علي نفسك انت فوق واسمع هذا الصوت، بين نفسك بينهم انت الأفضل، وكذا على حياتك سوف تسيطر. بين نفسك انت الأبهر. علي نفسك انت فوق واسمع هذا الصوت، بين نفسك بينهم انت الأفضل، وكذا على حياتك سوف تسيطر. بين نفسك انت الأبهر. اطرح الافكار في الميكروفون، كن قويا في العقل المجنون. هيا انطلق نحو السماء بسم الله مع رسم الوان. كن عاليا واسمع صوت نفسك، هذا الشيء للاقوياء، وركز في حفظ السطر في القانون. هذه هي حياتك، وعلي نفسك امامك. ثق بنفسك ولا تقع بيد احد يهدك. علي نفسك انت فوق واسمع هذا الصوت، بين نفسك بينهم انت الافضل، وكذا على حياتك سوف تسيطر. بين نفسك انت الابهر. علي نفسك انت فوق واسمع هذا الصوت، بين نفسك بينهم انت الافضل، وكذا على حياتك سوف تسيطر. بين نفسك انت الابهر.